شو فيك تخبرينا عن NG Royal؟ NG Royal شركة جديدة وبلشنا باستراليا وجبتها على دبي للنسوان العربية الحلوين، لأنه نحن أغراضنا كله handmade ونحن بنحب نعمل شيء غير شكل للعرب. وشو في شو الشيء ال special اللي عم تعملوه ب NG Royal؟ نحن كل شيء بنعمله custom design، so اذا حدا بده شيء ما يكون عالي كثير، او اذا حدا بده شيء انه لون ازرق او اخضر او حيلا شيء، نحن فينا نعمل لهم اياه، وكل شيء بنشتغله بايدنا. وكيف اجتك الفكرة لتبلشي الشركة NG Royal؟ بعد ما برمت الدنيا وسافرت وشفت العالم وشفت كل شيء، انه حبيت اعمل شيء غير شكل، ونحن كل شيء بنعمله غير شكل، انه one off وما بتلاقي مثلها. يعني في شيء مثل قطعه هيك لها مثل meaning معين لإلك، فيك تفرجينا اياها وتخبرينا عنها؟ انا عملت shoe وحطيت عليها الكرز، لانه انا لبنانية وبحب اللون الاحمر، لانه نحن العالم تبعنا في الاحمر، وهيدا اكثر شيء بحبه. شو بتحبي تقولي ككلمة اخيرة لشاشتي Plus؟ بحب اشكر شاشتي Plus، واهلا وسهلا فيكم، وشكرا على هالزياره الحلوة.